علشان تقدر تشتري بوتاجاز على قد ميزانيتك من البراندات الكتير حاليا لازم تكون واعي وعارف تفاصيل البوتاجازات، وده علشان ما ينضحكش عليك وهتقدر تقدر قيمة البوتاجاز سواء كنت هتشتري استعمال أو جديد. وعلشان ما اطولش عليكم يلا نبدأ، وما تنسوش الدعم بلايك وسبسكرايب وشير وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. يا أهلا بيكم مرة تانية. في 4 حاجات لازم تكون عارفهم وانت بتشتري بوتاجاز. الأولى وهي إن كان البوتاجاز ده أمان كامل ولا نص أمان ولا مفهوش أمان خالص. والتانية وهي شعلة البوتاجاز إن كانت مواسير ولا غرف. والنقطة التالتة وهي نوع وخامة الحامل للبوتاجاز. وآخر نقطة وهي مفتاح الفرن إن كان مفتاح واحد ولا مفتاحين. وكمان هنتكلم عن الإشعال الذاتي إن كان خاص بزرار لوحده ولا متوزع على مفاتيح البوتاجاز. ونبدأ في أول نقطة وهي نظام الأمان، وهو عبارة عن حساس حرارة زي ده، وفايدته إنه بيفضل مشغل الغاز طول ما الشعلة شغالة. وفي حالة لو النار طفت لأي سبب زي مثلا اللبن فار فطفى عين الشعلة، أو طفل فتح مفتاح البوتاجاز، فساعتها الحساس مش بيحس بالحرارة، فيبدأ يدي إشارة وبيقفل مفتاح الغاز أوتوماتيك سواء في الفرن أو الشعلة، وبيحمينا من الحوادث لا قدر الله. وده بيكون شكل الحساس، ولو لقيته جنب عين البوتاجاز تعرف إن هو أمان كامل. ولو ما لقيتش حساس الحرارة زي الشكل ده كده ولقيت الإشعال الذاتي فقط، وساعتها الحساس الحرارة ممكن يكون موجود في الفرن فقط، وبنسميه في الحالة دي نص أمان. ولو ما كانش موجود فده معناه إن البوتاجاز من غير أمان خالص. ونصيحة، لازم ننضف البوتاجاز والحساس أول بأول علشان نحافظ على أفضل أداء، وما نشتكيش إن الشعلة بتفصل قدام ومش بتثبت. وطالما إحنا بنتكلم في الأمان، في بعض البراندات طلعت حاجة جديدة اسمها أوتوماتيك تايمر. والنظام ده فكرته إن هو بيدينا إمكانية في ضبط الوقت للتحكم في إغلاق الفرن أو الشواية أو كليهما معا بشكل اوتوماتيك من غير اي تدخل، وده علشان يوفر راحة البال طبعا، وعلشان الاكل اللي احنا حاطينه ما يتحرقش. وبنعرف ان كان نظام الاوتوماتيك تايمر موجود في البوتاجاز ولا مش موجود عن طريق الشاشة الديجيتال اللي بتكون موجودة جنب المفاتيح. فساعتها لو الشاشة تحت منها 5 زراير يبقى نظام الاوتوماتيك تايمر موجود في البوتاجاز، ولو تحت الشاشة زرارين او 3 زراير يبقى مفيهاش نظام الاوتوماتيك تايمر. ونيجي لتاني حاجة وهي شعلة البوتاجاز إن كانت مواسير ولا غرف. وبنعرف ده لما بنشيل الشعلة أو عين البوتاجاز، لو بالشكل ده يبقى مواسير، وده النظام القديم للبوتاجازات. ولسه في براندات حتى الآن بتنزل بالشكل ده، وده له عيوب طبعا كتير، منها إن استهلاك الغاز بيكون كبير وأعطاله كتير، وبيسبب هباب أو سمار للحلل اللي بنحطها عليه. إنما لو بالشكل ده فتعرف إن هو غرف، وده بيكون أفضل بكتير في الاستخدام على عكس المواسير. وكمان بينزل بشكل تاني زي ده كده بنظام 3 غرف للعين الكبيرة، وده بيوزع الغاز بشكل أفضل في عين البوتاجاز. ونيجي للنقطة التالتة وهنقسمها لجزئين. الأول وهو الحامل، وحاليا في 3 أنواع من الحوامل. الأول وهو الحديد، وعادة بيكون بيلمع وتنظيفه سهل، بس عيوبه إن هو ممكن يصد مع مرور الوقت. والتاني وهو الزهر، وبيكون ملمسه خشن، وعيبه إن هو ممكن يتكسر لو وقع منك أثناء التنظيف. وتالت نوع بنسميه الميتاليك، وهو جامع ما بين مميزات الحديد والزهر، وهو بيكون عبارة عن حديد ومطلي من طبقة من التيفال، ومن وجهة نظري هو أفضل من الاتنين التانيين. والجزء التاني وهو الاستانلس، وفي منه نوعين، نوع بيلمع زي المراية ونوع تاني مطفي. والمطفي بيكون أفضل بكتير وجودته أعلى، وبتعرف ده وبتتأكد عن طريق المغناطيس. لو قربته من المطفي مش هيلزق لأن جودته ستانلس بجودة عالية، إنما لو قربته من اللي بيلمع هيلزق على طول. ولكن لو ميزانيتك مش هتجيب غير النوع اللي بيلمع فما تترددش، اللي بيلمع شغال ودي حاجة مش بتعيب، أنا بس حبيت أوضح إيه الأفضل ما بينهم. ونيجي لآخر نقطة وهي إن كان فرن البوتاجاز بمفتاح واحد ولا مفتاحين منفصلين، واحد للشواية وواحد للفرن. أغلبية اللي بيشتري حاليا بيفضل إنه يكون فرن البوتاجاز بمفتاحين، وده علشان تسوية الأكل بتكون أفضل وأسرع. بس لما بنشغل الفرن والشواية في نفس الوقت درجة الحرارة بتاعة الفرن بتكون عالية جدا، وده ممكن يسبب حوادث لا قدر الله. وكل البراندات بتنصح بعدم تشغيل الفرن والشواية أكتر من 10 ل 15 دقيقة بالكتير. وفي براندات تانية حاطة نظام أمان في الشواية إنها تفصل لوحدها بعد مرور ربع ساعة من تشغيلها مع الفرن. وأغلبية البراندات الجديدة اللي هتنزل هتكون بمفتاح واحد بنشغل بيه الشواية أو نشغل بيه الفرن. والسبب نزول البراندات الجديدة بمفتاح واحد لأن هي أكتر أمان. ولو لقيت في المعارض بوتاجازات بمفتاحين تعرف إن البراند ده إصدار قديم، وإن الجديد منه هيكون بمفتاح واحد فقط. وآخر معلومة هعرفكم بيها وهي الإشعال الذاتي والإشعال الأوتوماتيك. الإشعال الذاتي بيكون زر منفصل بيتحكم في إشعال كل العيون بتاعة البوتاجاز،
إنما الإشعال الأوتوماتيك بيكون كل مفتاح خاص بإشعال العين بنفسه، بمجرد الضغط على مفتاح عين البوتاجاز فالإشعال بيشتغل أوتوماتيك، وده بيكون أفضل من زر الإشعال الذاتي، لأن لو الزرار ده باظ أو حصل فيه عطل كده الإشعال الذاتي للبوتاجاز كله وقف. إنما الإشعال الأوتوماتيك فكل مفتاح هيبقى خاص بإشعال نفسه، ولو حصل عطل في أي مفتاح فيهم فبقية المفاتيح هيكونوا شغالين، ومش هتضطر تلجأ لأي وسيلة إشعال خارجية سواء كبريت أو ولاعة. ولو كنت وصلت لحد هنا من الحلقة فأنا شاكر ليك جدا، وما تنساش الدعم بلايك وسبسكرايب وشير وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، واكتب لي في الكومنتات حابب تعرف ايه عن الأجهزة في الحلقات الجاية. وشكرا.